السلام عليكم متتبعين قناه زيم كويزين فاسيل، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا كلشي بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله بغيت نوريكم كيفاش ديروا لي ماسك هكذا في الديور ديالكم. ان شاء الله راه قرب ربي يحيد علينا هذا الوباء ان شاء الله ونخرجوا. بغيت نوريكم انا، ها نتوما كي كتشوفوا ديجا راني دايره شحال هنايا، دايره ستة ديال لي ماسك كي كتشوفوا على هذا الشكل هذا. ما عنديش لاستيك رقيق باش ندير غير هنايا بحال ديروا غير في الودنين. عندي لاستيك هذا كبير هذا، على داكشي درت خيط ليه هذا الشكل هذا، ودرت ليه هذا الثوب هذا سبيسيال درتو لداخل، يعني كيشرب الدفال ولا الريق ديال الانسان كيشربو، وبحال حتى هنايا على برا شي واحد الا طار الدفال ديالو داكشي ما غاديش يدخل لك لداخل، غادي يشربو وما غاديش يوصل الانسان لداخل الفم ديالو. وعندي ودرت على هذا الشكل هذا، هذه كتجي في العنق وهذه كتجي من فوق الراس كي كتشوفوا. درت جوج، ولا هادي كاين اللي بغاو من هادوك يعني بحال هذا، جوج ديال لاستيك، جوج بغاو بحال هذا الشكل هذا، والاخرين بغاو بحال هذا الشكل هذا. يعني ساهلين وديروا في الديور ديالكم يجيو زوينين، يعني تخيطوهم نتوما يعني على حسب ذوقكم. كي كتشوفوا دابا بحال حنايا في فرنسا انا مازال ما لقيتهمش كيتباعوا، على هذا الشيء بغيت نديرهم في الديور في الدار. هانتوما هذا على هذا الشكل هذا درتو ابيض. دابا غادي ندوز نوريكم كيفاش غادي يعني كيفاش غادي ديروا لهم وشنو غادي تحتاجوا. انايا هانتوما على كنحتاج لاستيك مقص باش نقطع، والفنايت كتشوفوا هذا باش غادي نشد، والصابون باش غادي نطراسي، وهذا السيزو هذا الموس هذا كنقطع به بحال الا غلطت في شي حاجه كنقطع، والميترو. وكنحتاج الثوب ولا التيسو. انا غادي ندير بهذا، انا هذا كنت كنطرز به ودابا ما بقيتش كنطرز، راني غنستعملو هكذا الا بغيت نخيط شي حاجه. دابا به كندير هاد لي ماسك، نحتاج هذاك الثوب اللي قلت لكم سبيسيال، يعني باش ما كيدخلش لكم واخا تديروه غير هو بوحدو هكا. كي كتشوفوا انا واحد راني جويته، هذا كان عندي كنديرو ماسك. هانتوما كتشوفوا بحال هذا، غير هذا خضر وهذا ابيض. هانتوما كيف ودرتوه لداخل، درت ماسك ودرت له خيط عليه هذا لداخل باش يبقى ليا هكذا. كي كتشوفوا هو هذا الثوب، انا كان عندي شحال هذه، يعني ما كنت كنخيط به شحال هذه بزاف ديال الحوايج. هذاك الشيء علاش بقى ليا بعدا غوزمو راه عندي. وعندي هذا الثوب هذا. دابا غادي ندوز لهذا الثوب هذا الاول، غادي نوريكم كيفاش نجي لهذا النص هذا على هذا الشكل هذا، وغادي نبقى كنعبر. كي كتشوفوا هذا الماسك هذا العبار ديالو من لهنا كاين 10 سنتيم 10 سنتيم، من هنايا لهنايا عندي شو ديك الورقه اللي مقيداها، مقيده الورقه باش نقول لكم العبار نيشان. من لهنا 10 سنتيم، ومن هنايا لهنا 23 وهنا لداخل هذا الكبر ديالو هنايا كاين 10 سنتيم 10 سنتيم 18 هنا 18، سمحوا لي، هنا 18 وهنا 10 وهنايا 23 23 10 18. هانتوما دابا غادي تشوفوا معايا كيفاش غادي ندير. كنجيب هاد المترو، كي كتشوفوا المترو غادي نعبر على الطول، قلنا 23 غادي نحسب هنايا 23.
كتشوفوا 23 جايه هنا. غادي نطراسيها بالصابون على هذا الشكل هذا، واللي بغى يدير ستيلو يدير. هانتوما 23 من بعد غادي ندير 18 على الشكل هذا. Voilà, 23. كدراسيها بحال هكذا. وانتم الا كانت عندكم مسطره ولا لا غير ديروها، ما كانش عندكم يعني ديروا غير بحال هكا. انا كندير غير على هكذا. كنجي عاوتاني من الجنب الاخر على هذا الشكل هذا. الوغ 23 نجيب لها غير باش تقاد ليا نيشان. الوغ يعني كاري، واحد الجهه كديروها شويه كبيره، واحد الجهه صغيره. ديزويت ديزويت انا ولفت كندير غير بيديا دغيا. دابا غادي ندوز نقطعو على هذا الشكل هذا. نتوما كيجيني كاري على هذا الشكل هذا. دابا غادي ندوز الثوب البيض. من بعد كي كتشوفوا كنجيب هذاك الثوب البيض وكنسرع عليه هذا الخضر هكذا.
كنشدو بالفنايت. دائما الثوب كيكون مسرح باش ما يجيكمش واحد مطوي وواحد مسرح. هانتوما على هذا الشكل هذا راني شديته مزيان بالفناتي. دابا غادي ندوز كنقطع. تقطعوا على حساب الثوب الخضر. انا خيطت كل شيء. هاد لي ماسك اللي ما عمر ما خيطتهم، هي جات المناسبه اللي راني نخيطهم. هانتوما على هاد الشكل هذا. دابا غادي ندوز نخيط. نجيب الماكينه ديالي كيف كتشوفوا. عندي هذه الماكينه، وريتكمش الماكينه هي هذه. غادي نهبطها شويه باش تبان لكم. نقلبها بحال هذا الشكل هذا باش تبان لكم مزيان. كنظن راها باينه. وكندوز كنخيط هكذا. كنخيط وكان
ندوز بعد شويه الكاميرا. كنخلي واحد 1 سنتيم هكذا. المهم انا كندير هذاك الشيء ديالي كيفاش كندير ليهم هكا، وكندير هنايا واحد الفنيته باش كنعلم بها. دابا غادي ندوز ندير داك البليات اللي كتجي هكذا باش كيديروا الماسك، كيديروا له هذيك الكرشه كيتنفخ على جهه الفم. كندير بليات بحال هكذا كندير، ومن بعد غادي نعبر باش يجيني على حساب 10 سنتيم 10 ديال السنتيم. قد هادي قد اختها. هانتوما على هاد الشكل هذا. كنتمنى تكون واضحه، بقيت كاع ما راني نبين الكاميرا. غنوريكم الجهه الاخرى ماشي مشكل. الوغ كنجيب الميترو وكنعبر. خصني نزيد شويه. هكذا دابا غادي نشوف واش هي هذه 10. وي هي هذه 10 صافي. كي كتشوفوا هانتوما كنخلي 1 سنتيم هنا و1 سنتيم هنا، وكندير هادوك لي بلي. دابا غادي ندوز للجهه الاخرى. الجهه الاخرى كتجي سهله شويه. الكاميرا شويه بعيده. هانتوما في الثانيه كتجي سهله، كديروا على حساب اختها وكتعبروا هذه الفوق واش قدها قد اختها. هانتوما قد يعني سهل ماشي صعيب. هانتوما غادي نشوف واش جايني 10 سنتيم ولا واخا ما نعبرش. هانتوما كتعبروها غير على اختها وتشوفوا واش تزيدوا ولا شويه. غادي نزيد شويه نطلق. كي كتشوفوا انا هاد لي ماسك ما هو فاش كنديرهم اول مره كنديرهم، بصح جاو زوينين. غادي نعبر على هادي ونشوف فين خاصو يوصلني. هذا يوصل لهنا، ندير ليه بحال هكذا. هانت ساهله. صافي نشد هنا بالفنيته. هانتوما على هذا الشكل هذا. دابا غادي ندوز
غادي ندوز نجيب واحد الثوب اللي غادي نجوي به. انا ديجا قطعته، يعني ثوب كتقطعوا فيه كتحسبوا 2 سنتيم وكتقطعوا على حسب هذا الشكل هذا. 3 سنتيم فيه 3 سنتيم، 3 سنتيم ولا 2 سنتيم، يعني ماشي 3 سنتيم. كنحسب هذا كيتجبد 3 سنتيم ولا 2 سنتيم، 2 سنتيم ولا 3 سنتيم، يعني نتوما على حساب. المهم هذا هو باش غادي نجوي هذا الماسك. غادي ندوز دابا باش نبدا نخيط. كي كتشوف دابا غادي نبدا كنخيط. وكنحيد الفناتي في نفس الوقت. هانتوما عاوتاني ندوز للجهه الاخرى. هانتوما على هاد الشكل. مازال غادي منين نسالي غادي نحدو وغادي تشوفوا كي غيجي. هانتوما دابا غادي نجيب هذاك الثوب كي كتشوفوا هذا وغادي نديرو من التحت. غادي ندير على هذا الشكل هذا، كنتمنى تكون واضحه هكا. كنخلي شويه في الطرف وكنطويه يدخل داخل. نو هذا ما غاديش نطويه، تنجي ندير الجناب عاد غادي نطويهم على هذاك الشكل. هانتوما غادي ندير وحده ونجي كنخيط سامبل. هانتوما باش من بعد هذه غادي نطويها على هذا الشكل هذا. هانتوما على هذا الشكل هذا بحال هكذا غادي تجيني باش كتدرج هاد العيب ديال هاد الثوب اللي في الطرف. غادي ندير نفس العمليه للجهه الاخرى. هانتوما دابا غادي نطوي على جوج. كنجي غاديه كنطوي على جوج وانا كنخيط في نفس الوقت. هانتوما كيجي على هاد الشكل هذا. غادي ندوز نفس الطريقه للجهه الاخرى. يعني انا مولفه كنخيط بلا ما كنشد. بالنسبه لي اول مره كيخيطوا خصهم يشدوها كاع بالفناتي ولا خيطوها بالابره، يديروا الغريز كبارين باش ما باش ما يخليوش هذوك التنيات وحده كبيره وحده صغيره. بالنسبه لي انا مولفه كنخيط يعني عندي عادي. هما كنحيد هذوك الزوائد اللي في الجنب. هانتوما على هاد
الشكل هذا. كنحيد شويه الزوائد باش ما يجيونيش غلاضين. غادي نجي دابا للطرف نفس الطريقه، بصح الطرف كي قلت لكم غادي ندير الثوب بحال هذا الشكل هذا. غادي نخلي شويه، واحد سنتيم هكذا، ونطويه هكذا ونوصل ونبدا كنخيط. بعدا تشوفوا يعني نقرب لهنا للطرف، كنخلي سنتيم حتى هو. يعني انا عارفه السنتيم شحال فيه بلا ما نعبر. بالنسبه اللي ما كيعرفش اول مره كيخيط خصو يعبر هكذا على هذا الشكل هذا. وكنولي كنجر هذاك الثوب هكذا، كنجبدو وكنطوي نفس الطريقه كيف درت الاولى. هانتوما على هذا الشكل هذا. غادي نبدا كنخيط. كندي الابره كنخيط الخياطه، نديها ونردها باش كتموت ليا الخياطه تما ما يتحلش الخيط. كنقادها هكذا. هانتوما على هذا الشكل هذا. نفس العمليه، 1 سنتيم دائما. ونبدا كنخيط. نحيد الزوائد وكنقلب هذاك الثوب. كنطوي على 2 ثم على 4. قطع ليا الخيط. كنقدها من الاول بحال هكذا وكنبدا نخيط. من بعد كنبقي كاع هاد الخيوطات الزايدين كي كتشوفوا. هاني ساليتو كيجي قد قد. هانتوما من بعد غادي دابا ندوز ندير لاستيك. لاستيك دابا غادي ندير على حسب قد هادشي هذا. غادي نطوي على 2. من بعد غادي نقول لكم شحال فيهم سنتيم، يعني كل واحد على حسب بغيتو ديروه صغير ولا كبير. نقول لكم شحال فيهم سنتيم.
فيه 14 سنتيم 14 سنتيم. هذا باش غادي نديرو هنا بهذا الشكل هذا. كنديرو هنا باش نلصق فيه لاستيك الاخر كبير. باش يجيني على هذا الشكل هذا كي كتشوفوا. باش ندير فيه هذا اللاستيك هذا غادي نعبر هذا شحال فيه. راني ديجا طويه، راه مطوي كي كتشوفوا. كنجي لك الطويه ديالو بحال هكذا وكنلويه بحال هذا الشكل. فيه 34 سنتيم. 34 يعني 34. كنقطع هذيك 34 بحال هكا ولا 34 على هذا الشكل هذا. طاح ليا لاستيك سمحوا لي. فوالا خويا هذا غادي نبدا نخيط. غادي ندير هذاك لاستيك هكذا كنبدي وكنجيب باش داك لاستيك كيشد مزيان وما يتقطعليش. كنزيد عاوتاني لهاد الطرف هنايا وكندير نفس العمليه. هكذا نجي الجهه الاخرى حتى هي كندير نفس العمليه. غادي نجي للجهه الاخرى حتى هي وندير نفس العمليه. بعد جهه شويه غليظه كيتقطع ليا الخيط. كي قلت لكم الماسك انا اول مره كنخيطو، يعني عمر ما خيطته اي حاجه كنخيطها الا لي ماسك اول مره كنخيطهم. ودائما خص يكون عندكم الخاطر، الا ما كانش الخاطر راه حتى حاجه ما تقدروا ديروها.
ليا الخيط نعمرو ونتلاقاو من بعد ملي غادي ندير لاستيك. بعد كي كتشوفوا عمرت الخيط خيطت هذيك الجهه. دابا غادي نجيب هذاك لاستيك الكبير وغادي ندير له على هذا الشكل هذا. كنديرو هنا في هذا الودن وكنطويه على هذا الشكل هذا وكنخيطو صافي باش يبقى يمشي ويجي بحال هكذا. كنمشي الجهه الاخرى حتى هي. ودائما هاد الخياطه خصها تكون لداخل، دائما تكون في هاد الجهه الدخلانيه بحال هاد الشكل هذا، تكون بحال هكذا. كنجيو لهاد الجهه هادي وكنعاوتاني نديرو نفس الطريقه، كندير لاستيك وكنطوي على جوج بحال هكذا. كنظن راها باينه وغادي نبدا كنخيط. كنمشي وكنجي هكذا باش كنكتل هذيك الخياطه ما تحلش ليا. هانتوما هاني ساليتو الماسك ديالي ها هو تسالى دغيا دغيا، ما كياخذش الوقت بزاف. شتو هانتوما على هذا الشكل هذا هكا. ملي غادي يتحدد من بعد غادي يجيو داك التنيات يجيو باينين. وهذا هو الشكل النهائي ديال لي ماسك ديالي. هانتوما كي كتشوفوا كلهم قد عبار واحد، عبار واحد، كلشي كيف كيف. هانتوما ابخي انا بحال دابا انا حنايا 5 بينا دايره الزياده باش اللي يخرج بحال هكذا الاخر يتصبن ويدير الاخر عاوتاني يخرج به. كنتمنى هذا الفيديو تعجبكم، وما تنساوش بارطاجيو لا فيديو وتابوني في لاشين ديالي بالنسبه للناس الجداد اللي اول مره كيزوروا القناه، وكنشكركم بزاف. السلام عليكم.